السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نغرس معكم شتلات نبات مكنسة الجنة أو ما يسمى بالكوشيا. وهي الشتلات يجب أن تكون التربة مهيئة وتهوية ضرورية. نميخ الأرض ندللها قليلا كذا، ثم نغطي التراب بالتراب. نبات الكوكيا أو الكوشيا أو مكنسة الجنة كما يقال لها، نحن في منطقتنا نسميه بشعر العروس لأنه جميل عندما يكبر. وهذا النبات يتكاثر ويكبر بسرعة مجرد ما تضعه وتغرسه في التربة، يصعد وينمو لعلو 30 سنتيمتر حتى متر، وفي أحيانا ما يصعد إلى متر أو متر ونصف. هكذا نغرسه. هذا النبات في فصل الربيع يكون لونه أخضر كما ترون في الشاشة، سوف أضع لكم. وفي فصل الخريف بداية فصل الشتاء يكون لونه بالأصفر يعني. وفي الصيف حتى الخريف لونه أصفر كما ترون في الشاشة أيضا. وفي فصل الشتاء عندما يقارب على الموت أنه يجعل النبات يموت، ينتهي بمجرد انتهاء العام، ثم ينمو من جديد يكون لونه أحمر كما في الشاشة. هذا النبات يحب الشمس، تعرض للشمس لكي يتفتح بسرعة. كما ترون سوف أرش بالبقاء. والسقي لا يحب السقي كثيرا. في الصيف يسقى بمعدل مرة كل يوم، وفي الشتاء يسقى كل 3 أيام مرة، لأن الجو يكون بارد فلا يحتاج إلى الكثير من الماء. أكمل غرس هذه الأولى والآخرة. وهذا النبات من النباتات التي تنتهي أو تموت عند انتهاء العام، تموت بالشتاء، ثم لا تقلقوا لأنها تعيد النمو، تعود لتنمو مجددا. وهنا أكملنا غرسهم. سوف نقوم بعملية السقي ونسقيهم. للعلم
هذه قد تخطر من منطقة كانت فيها بكثرة. هذا يتكاثر بمجرد سقوط البذور في الأرض كما ترون في الشاشة. هذه الصورة لكيف يتكاثر بسرعة في هذه المنطقة. فنزعت هذه الشتلات الصغيرة ثم وضعتها في الماء. وحين جاء الموعد قرصتها. هذا من النباتات الجميلة عندما يكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في فيديو آخر إن شاء الله.